كن معي يا الله، كن معي يا الله، حين تجدني ضائعا دون نفسي، حين تجدني روحا مختلفة يحيطها اليأس والتبلد، حين تعصف بي رياح الانكسار إلى حيث لا أعلم. عوضني يا الله بأيام لا تسرق من عمري الكثير دون ثمن، كي لا أجدني بعد زمن جسد هزيل بغير عمر يسندني. اجعلني يا الله روحا أخرى ترضيك عني. اجعل الدنيا بعيني كأرجوحة طفل، مهما رمتني بملذاتها بعيدا، بقلب الثقة أني سأعود إليك. جدد بداخلي حب الحياة، أمطر على روحي يا الله بغزارة إلى أن تزول مني كل عثرة. ها واحد السلام عليكم، كي دايرين الحبابات؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى من الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم اليوم معايا فيديو جديد ونهار جديد او من الزنقه. اول حاجة نقول لكم الله يشافي يا ربي اي مريض عندنا وعندكم ان شاء الله يا مولانا، وما نساوش الاموات ديالنا، الله يرحمهم ويغفر لهم ويجعلهم من اهل الجنة يا ربي. اليوم الحبابات ديالي كي تتشوفوا بشوية الحيط، خرجت الدراري، قال لك والو بغاو يخرجوا اليوم يدوروا شويه. انا اختي شاركت معكم، لبستهم وقاديتهم وخرجتهم اختي يدوروا. توحشات، قالت لك برا. انتوا ما تجوا لعنا. إن شاء واحنا الله. ما نجوا. قالت لكم نتوما جوا لعندنا وهي تجي لعندكم. ويا خويتي، ها هو ابراهيم. السلام عليكم، صباح الخير، ان شاء الله تكونوا مزيان. ورا العشية هذه، صباح الخير. الصبح. شنايدن بابا؟ هلا الظهر، بعد الظهر صارت. رايحين شنايدن مشوار، ما يا ريت بصير. تكونوا هون ندوركم الطاقة معنا، اهتموا بخير. حنا تا المورا الظهر صوات شي جوج هادي ولا داكشي، باقي كيقول هو صباح الخير، هو باقي عنده الصباح، باقي مسكين عنده النهار مقلوب. باروش، تعال تعال قول السلام. ايه حاجة. سلام. صافي، قلت لكم هما الدراري البنات لبستهم. بعدا البنات هاد اللبيسات راني غسلتهم في الماكينة هذه بعدا ديال النور، تمام. هذه ديال النور كنت خايفة من هادي يعودوا يطوروا ليها، غسلتهم في الماكينة ما طاروش ليهم بعدا، ما تحيدوا ما والو. غتقولوا لي شعر علاش طلقتي لها شعرها؟ طلقت لها حتى شعرها يتهوى شوية وكاين البرد باش عندها، خصني نمشي نشري لها دوك التريكوات ديال العنق. دابا فاش خارجين غادي نطرق السوق ان شاء الله وناخذ لها دوك التريكوات ديال العنق، حيتاش الزمهرير اللي كيولي عندنا ما باش يلبسوا الجاكيطات، كاينه شوية الشميشه، قال لك ما بغاو يلبسوا لا الجاكيطات لا والو. يلا المهم غادي ندوكم معايا اليوم فين ما مشينا غندوكم معنا، واي حاجة درنا ان شاء الله هانتوما معنا فيها الا كتب مولانا ان شاء الله يا ربي. راني ما كنحملش نصور في الزنقة، راه قلتها لكم على حساب الصداع. المهم كنقول لكم الله يسهل عليكم كاملين. شكرا للبنات كاملين اللي كيخلوا لي التعاليق ديالهم، وكنقول لكم الله يرحم لكم الوالدين. اي وحده تفرجت في الفيديو نزلي لتحت ديري واحد ال like، الله يكثر خيرك ويعطيك ما تتمني ان شاء الله. ربي يسهل عليك الا درتي واحد ال like، الله يجازيك بخير. يلا المهم هانتوما الحبابات ديالي معنا تكملوا معنا هذا النهار ديالنا. كاين صداع دابا في الزنقة، الله يخليكم معايا. حنا اختي ها حنا يا خويتي رجعنا معكم، جينا للمول بيدوروا شوية، جيت ندورهم شوية في المول يدوروا واحد شوية يبدلوا الجو حتى هما. يا اذا شحال هادي ما خرجوا، شحال هادي ما شافوا اختي حتى حاجة، قال لك توحشنا برا، توحشنا الزنقة. صافي غادي ندورهم دابا شوية نشوفوا شنو كاين اش ما كاين، نشوفوا الجديد اختي، نشوفوا الناس عامر. واخا هاد الغلا وهاد الشيء والله الا الناس كيدوروا عامر هنايا، ما نقولش لك الناس زعما. Önce videoyu çek, sonra havaya. عندي من هون. هذه زربانه على رزقها. يلا دخلنا كندورو هنايا اش كاين اش ما كاين. الله يا خويتي، الله الله الله، ما كاين عاد دقه على النيف، ما كاين على الله يعطيك صحيحتك يا خويتي. ايه تمام. بابا كل يوم بيشرب قهوة. ايه. خذي له هاي ولا تيجي منه. ونخلص منه اهوتو. سمعوا بارش قال لك كل يوم، كل نهار برايم كيشرب القهوه، قال لك خذي لي هادي وتهناي منه في خطره واحده. شوفوا عقلو اش قال ليه. Teşekkür ederim oğlum. نعم. بتسوي قدوم. آه نعم. Anne, pembe بتسوي فيها. Bir şey düşürmeme ya bak. انت نسيتي طبعا واحنا بنشربه النار. تمام. قالت لك قول ندير فيها نسكافيه حتى حنا نشربوا. صافي سمعنا. ها مدام كوكو اللي معروفة في تركيا. لا هون ايش اسمه؟ Yılbaşı. ما فاتحين جديد، ها بيضربوك لا تدوخ. شوفوا راس العام وصل، شوفوا الناس اش دايرين. وصل راس العام اختي، بداو كيديروا لك هادشي ديال الزويق، الزويق اكبيتي الزويق. دابا قال لك هاد الكاميله شريها وطيبي فيها، واش راه حطيها ديكور؟ لاش طيبي فيها كاع دابا؟ زعما لاش تخسريها طيبي فيها مسكينه تعذبيها؟ حطيها ديكور عندك كما تعذبيها طيبي فيها مسكينه. هذا مصاب. Değil, özür dilerim. تعال. بارش بارش، استنى جولجان جولجان. طلعي لعنده. هاي السيرة. ها احنا اختي ضربنا واحد الكعيطيه، واحد تمشي واحد تمشي، ما نقولش لك عليها. مشيت العمى في الظلمه. يلا وصلنا دابا للبازار. جينا انا بغيت ناخذ النور تريكوات دوك ديال العنق، حيتاش ما عندناش تريكوات ديال العنق وديما عنقها عريان مضاربة معاها انا في الدار، وما كتبغيش تلبس داكشي سخون. داكشي علاش اختي tricot débardeur، الله يجعل البركه. بقاو انا وياها نتناقرو، شد ليا القطع ليك، قلت لها غناخذ لك تريكوات ديال تحت. مع دابا مدرسه راكم عارفين كيمشيو بكري، كيديروا كواس السروالات تبع تحت. واسالوا باش ادار مع ابراهيم اختي عنده اللحم بزاف، ما كيلبس دوك السراول ديال تحت، خاص السراول اللي كيلبسو تحت السروال ديال الجين ما عندوش. 40 أبو. تمام خوتنا يا هو يا هو. Daha aşağı olmaz mı? İki tane alacağım. 45 80 yaparım. Normalde 90 yapar, 80 yapar. Hangisi alırsın? 40 diyorum tanesi. İşte Çok fazla. ikisi 80, 75 lira yani. Tamam خذ. 70 lira vereceğim. Bir bu renkten, bir bu renkten. Şöyle mi? Olur mu acaba bir dakika? Buyurun. Standart ولا إلون شو اسمه؟ Yok, standart al diye. إيه، تمام خذ اثنين، ما فيهم فرق. Şu biraz daha uzun. İnşallah boyulursun. Bu kısa, bu uzun. Al, şöyle kısa. خلينا اختي السروال باش يدفي رجلي، باش ما يدخلش لي الكولوندير. طايط هاو تحت تحت. واويلي كاع ما عرفوا هادو دوك السراول اللي كيلبسوا تحت السروال، هو كيصعبوا واش هادو بيجامه. قلت لها راه السراول اللي كيلبسوا تحت السروال ماشي البيجامه هادو. هو كيصعبهم واش بيجامات، قال لك لا راه طايط اختي، شرينا ليه الطايط باش يجمع راسو. خدي باش يتجمع. يلا باش يجمع راسو خيتي ما يدخل ليه الكولوندير. خلي الكولوندير اختي مع كنعود وحده معاه في الدار، كتخشى لي اختي بديك الصوبه كل نهار، يكون غير خصك تشعليها وتخشى فيها اختي. حنا سدينا ليه فمو كاع. تمام رايحين على البيت احنا اختي، تهنينا منه كاع ما يدخل لينا تحت منها. اشترينا لحالنا شي هايدي تاعي. حنا البازار عامر عامر عامر. مع اليوم الناس كيتقداو العشية هذه، وصلت العشية اختكم راه دايرة دواحه مول الخيام من الصباح حتى لدابا. يلاه اختي غادي نوصل للدار. اجي اخوتي نشوفوا شنو كاين هنايا وناخذ النور تريكوات اللي نزيد اختي التيقني ديالنا اللي العشية هذه لحقات. اجي اجي لحقات العشيه. يلا المهم هانتوما معنا اختي، نقلب لكم تشوفوا اختي ال marché. تعال هون ازقات هون. هانتوما البنات ما كنشدش لكم الفوق باش ما نشدش لكم وجه الناس، ونسقوا اختي واحد مع شي حدا بحال هكا. دابا السوق الطوموبيلاش دخل الطوموبيل وسط السوق، عا قولوا لي الطوموبيلات الماطر اختي اللي بتحمض الحماضت عليها الدنيا. زيدوا خيتي معايا، زيدوا زيدوا معايا خيتي زيدوا. كاينين شي وحدين سبحانك يا ربي العظيم، والله اختي ما ضرهم البرد، مقيس الزبان لابسه نص حوايجها. عرفت شنو نص حوايجها؟ تقول لي الثوب واش ما كاينش في الدنيا، هاو صغار اما ايه büyük var mı? Bunlar. Bunlardan daha büyüğü Ha, var. daha büyük. Bunlar Bu. için kızlar Ona için. göre yok valla. Tamam. Sadesi var içeride 25 lira 35 lira. Tamam. لا من هاوي بدي. شو اسمه ما كاينينش من هذوك اللي بغيت، ما كاينش منهم كبار، كاينين صغيورين. غنمشي اختي عند ديك المرة اللي شريت عندها الحويجات ديال نور، اللي شريت من عندها الحوايج ديالهم، هذه اللي غنمشي عندها. ايه طلع هنا هذا محل ديال الجملة، واني اختي واخا هكاك الجملة كيبيع غالي. هايدي نور اللي كنتقداو منه. Kolay gelsin. Nasılsın abla? Canım sen. الحمد لله. عيني بدي ازقط تبع تحت. ايه روحي لجوا. لا احلى من الاباي. هون؟ ايه. ايه كوا. Anne bari böyle kalın kalın domlu domlu var mı? إيه كوا ها ما هو؟ ايه بدي يس هاي. ها؟ 10 خالص يصيروا طوال عشان احنا بناخذ اكبر. بصير هذا 10؟ ايه تمام. عين ابراهيم هوي. اعطيني هسه غير رنج. هاد صغير ما صغير؟ لا لا هاي عندها، هاي الكبيرة بدي. انا حبيبتي يلاه جينا للدار، يلاه دخلنا دابا الحمد لله والشكر لله وصلنا للدار خويتي. اول حاجة درتها عاوصلت وحيت هذيك ديال الداخل، ديك ال bonnet اللي كيدار في الداخل، حيدته هو الاول مع هاد الودينات اختي زيرهم ليا ولاو كيوزوزو كيديروا بحال هكانيه. المهم غادي نشارك معكم دروك شنو جبنا من السوق. المهم درنا بعدا ديت الولاد لعبوا في ال parc شوية، نقزوا، قلت لكم ديت الدراري نقزوا حتى عياو، تضروهم رجليهم اختي، طابوا باللعب وباسميتو عياو. وجينا المهم طرقنا السوق كيف ما شفتوا، درنا واحد شوية في السوق شفنا شنو فيه، وين العرام داير بحال هكا، وحاولنا اننا ما ندوز ما نبطاوش دغيا، قضينا الغرض وجينا. مع راكم عارفين دابا السوق في هذه الفترة هذه، هنا راس العام قريب والانتخابات قراب، كيكون داك الزحام داير بحال هكا. ما نقولش لكم يعني خصنا نتجنبوا ندخلوا للزحامات وندخلوا بين بنادم، لان الدوقه الوقت صعيبة. طرقنا معنا الخبز حيتاش ما عجنتش، طرقنا معنا الخبز جبناه، كيعجبنا هاد الكومير الصغيور داير بحال هكا، دهني اختي بفريميجات بحال الكونية بحال الكونية، داكشي بنين اختي وكيحل عينين عاد هني صايفطي دغيا تيطملص زوين. واحد الكومير عندهم، واحد الكومير عندهم واعر، خصوصا هاد الصغيور، نفس العجينة ديال الصغير والكبير، وهاد الصغيور البنه ديالو واعرة احسن من داك الكومير الكبير. هنا اختي طرقنا الكستانه، قال لك بغاو الكستانه، ها نتوما نوريها لكم، هذه راه معروفة في تركيا، البنات اللي كاينين في تركيا راهم عارفينها. ها نتوما طرقنا الكستانه جبناها، هذه غير كيوصل البرد اختي خصها ضروري تشريها، ضروري تذوقيها فوقيت البرد، وضروري تشريها لوليداتك ويذوقوها في هاد الوقت ديال البرد، كنديروها فوق الصوبه وكنطيبوها. المهم غادي نشاركها معكم غير سن يا اختي، حشمي حشمي تقاي الله تهربي، راكي غالية ما رخيصاش اختي، وحده الا مشات خصنا نحسبوها. المهم غادي هذه جبت لهم فيها حتى هي شوية باش يذوقوها، والو قال لك جيبيها لينا، جبتها لهم باش يذوقوها حتى هي ان شاء الله. هنا البنات التريكوات اللي قلت لكم النور، ها نتوما. هادو ما تقولوش ليا الالوان، ما الالوان، هادو الالوان ديالهم هكا دايرين. هادو كيتلبسوا في الدار، كتلبسهم بحال هكا، كتبقى فيهم غير هما بوحدهم، ولا بحال دابا لا غادا المدرسة كتلبسهم تحت الحوايج. راكم عارفين غير هاد الفوق اللي تيبان ضروري خاصها بحال التريكوات. كل عام هادو كنشريهم بحال دابا ليها هي كيصغروا عليها، هي كيلبسهم بارش كيصغروا على بارش، كتلبسهم كل جا. المهم كنبقاو غاديين اختي بالتدريج من واحد لواحد. هانتوما خديت ليها هذا، وخديت ليها هذا، هانتوما حتى هو، وخديت ليها هذا. هو اختي تبرعوا وليداتي ولبسوا وليداتي ومولانا كريم، يدفاو هما ونبرد انا. الدنيا هانيه خوتي والسما صافية كلشي زين. المهم غندير لكم واحد الفيديو واحد النهار بخصوص الحوايج على واحد الاخت، ضروري خصني ندير فيديو، واني ماشي دابا، خلوني تنجمع المعلومات ونحط داكشي هنا باش نعرف كيفاش غادي نهضر معكم. المهم هنا جبت البيض اختي، ضروري من البيض حنا في الدار، هذا الدراري ضروري كيفطروا به. هنايا جبت الخيار مخلل، عزيز عليهم ياكلوا، جبت لهم الخيار، جبت لهم هذا كاينه في ال indirim، يعني ماشي الخيطه محطوطة في ال indirim وانا نجيبها. كنسمع الصوت ديالهم مضاربين، خصني ندخل عليهم باش يكون داكشي هو داك. بقاو معايا الرجال. القليل بتحط منه، لا لا القصب قليل قليل. دخلت عليهم وخرجت مع بايش عند ديك الصوبه، وكاين عندنا واحد الخنشه فيها القصب، دوك القصب اللي كنا حيدنا من السقف، ولا كثرتيهم كيخرجوا الدخان، هو ما كيعرفش. قلت ليه ما تكثرهمش غير وحده وحده. واخوتي هو اللي الصوبه ديالهم وليت انا اللي نوريه. حنيني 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 خويا، وانتم راه حنا معلمينا فين ما حطيتينا نصدقوا نديروا بلاصتنا خويتي. البنات كيف قلت لكم صافي. المهم هنا هذه اللي جبت معايا، هنا جبت لهم داكشي اللي خاص من ال market. هنا جبت هذا السجوك، هذا علاش كنجيبوه البنات، كنديروا لهم في الطوست مع الصباح في الخبز، ضروري في الطوست كنديروا لهم على حساب المدرسة، راكم عارفين الوليدات المدرسة ضروري ديري لهم الماكلة يدوها معاهم. هنايا جبت لهم هاد بحال الشكل ديال التشيبس ولا ما عرفتش داكشي، المهم شي حاجة. جبت لهم هذا الفرماج ديال الدهين، هانتوما هذا بحال الشكل ديال الفرماج ديالنا، بدل ما نشري الفرماج داك المدور زادوه في الثمن. Lavaş Kiri، هانتوما لقيت لكم السمية Lavaş Kiri، زادوه في الثمن. كان في الاول كنجيب غير الباكيه اللي فيها 16 وحده كنت كنجيبها ب 12 ليرة، دابا الباكيه اللي فيها ديك ديال جوج طبقات ولينا كنجيبوها دروكا ب 28 وب 30. ملي لقيت هذا بحال الشكل ديال ناري اختي ما عرفت مالو، يديا مراجلين والله الا مراجلين. ملي لقيت هذا كيشبه بحال نفس الفرماج نفسه، وليت كنشري هاد الطاسات حسن ليا من هذيك ديال وحده. صافي هنايا شريت لهم الفرماج، شبيتي ال sac، شريت لهم هنا الشوكولات، الطاسه ديال الشوكولات على حساب الدهين تاع الخبز. هنايا البنات كنشري لهم هاد الجبن هذا حتى هو. هانتوما دابا مني وليت كنتقدى وليت كنعرف دروكا القياس اللي كيديني للشهر. بحال دابا هاد الجبن نعود مني نتخلص، يلا سيروا للبيت من البرد. بحال دابا هاد الجبن هذا، هاد الباكيه نعود مني نتخلص في الشهر نجيب 4، يعني عندي وحده كل سيمانه. مع علاش سير البيت عندي وحده كل سيمانه، علاش؟ حيتاش منها كنفطروا منها حنا، ومنها كندير بها الطوست للدراري مع الصباح، هي وهذا كندير بها الطوست هي وهذا للدراري مع الصباح كيدوه معاهم للمدرسة. وعاد زيدي عليها انهم فاش كيجيو كيعاودوا ياكلوا كيعاودوا يفطروا كيدهنوا منه. يعني عندي وحده في السيمانة فيها تقريبا 500 غرام، فيها تقريبا نص كيلو، فيها نص كيلو كتديني سيمانه كاملة. فيها حنا كنفطروا منها، فيها الدراري كندير لهم منها الطوست كيدوه منها للمدرسة. يعني خصني نعود نحسب بحال دابا من راس الشهر، بحال دابا راس الشهر نعود نجيب 4 ونحطهم كل سيمانه نجبد وحده، يعني 4 سيمانات في الشهر 4 طاسات من هادو نجيبهم ونحطهم. بحال دابا تشري المونه ديال الشهر وتحطيها. بحال دابا وليت كنتعلم كنحسب الحساب اللي غيديني الشهر باش نعود مني يوصل راس الشهر من بين تقدا نجيب تقديه ديال الشهر كامل نحسبها ونجيبها كاملة في خطره وحده ونجلس اختي ونتنط الا كاين، الا باش حتى الا بنادم تزير تحزات الوقت كتلقاي كلشي كاين عندك. هذا ما كان الحبابات ديال اختكم راه ولات كدير لها ورقة وستيلو دروك باش نعرف اختي اللي خرجني واللي ما يخرجنيش، لا نعود نخرج شي رطمه معقودة وما نقدش نهرب منها. هنا جبت اختي الزبدة، هذه ضروري مارغرين على حسب الحلوة على حسب شي حاجة هكا. المهم كنجيبها جوج. جبت اختي الكيتشوب، جبت هاد حتيبونه، هاد الحتيبونه اللي جبت هما الفوق. كنجيب كيتشوب قد هكا، الكيتشوب قد هكا ولا دايرين له اختي الثمن، دايرين ليه ولا هو قد هكا ولا الثمن ديالو قد هكا. جبنا اختي هاد الحتيبونه حتى هي تقضي الغرض حتى تكمل، اصلا ما كيتكاش الكيتشوب بزاف حتى تكمل. علاش جبت الكيتشوب؟ تموتوا عليا بالضحك. جبت الكيتشوب على حساب الذرة. ها نقول لكم القصة ديال الذرة. خرجنا اختي فاش الدراري كيلعبوا في ال parc، كاينين دوك اللي كيبيعوا الذرة في الكيسان، كيديروها في الكيسان، كيديروا لها الكيتشوب وكيديروا لها شوية ديال البزار وشوية ديال الكمون ويخووا عليها شوية ديال المليحه ويخلطوها ويجلطوها بحال هكا ويعطوا للوليدات. كيبيعوه واش 12 ليرة واقيلا ولا 14، داكشي كويس قد هكا في جوج بعيلقات 12 ليرة. قول جان صبرتها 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 حتى جبتها للدار. قلت لها غادي نجيب لك الذرة من ال market وغنجيب لك الكيتشوب، ما كاينش عندنا، غنجيب لك الكيتشوب ونصاوبها لك. قالت لي دوك البهارات اللي تيحطوا انت ما غتعرفيش ليهم. قلت لها عرفت البهارات اللي كيحطوا، غادي نحطهم لك. هادشي علاش اختي جبت هاد الحتيبونه، وهادشي علاش جبت الذرة باش نديرها لكولجان. كولجان دارت لي القوق في الراس. هذا ما كاين الحبابات ديالي. المهم دابا غادي نرجع هادشي لبلاصتو ان شاء الله، وغادي ندير لهم التعشاو. عرفتي اش غندير لهم التعشاو؟ كاين عندي الطعام اختي من البارح، هي الحبيبة ديالي، كاين عندي الطعام من البارح، غادي نسخنو دابا ان شاء الله وغنحط لهم معاهم المهم اي حاجة بغاو، ونتعشاو ان شاء الله ونحمدوا الله ونشكروه ونقولوا الحمد لله على ما عطى الله. هذا ما كان حبابات. المهم غادي نحيد هادشي دابا خويتي. منين نبدا دابا انا؟ قولوا لي من هذه ما غاديش نديرها في الثلاجة بعدا، هي الاولى غنديرها هنا، هذه غنديرها هنا. هادو اخويتي خصهم يمشوا للماريو، هادو ما غاديش يبقاو هنايا، غادي خصهم يمشوا للماريو. ما عرفتش كاين هنا. جبت الكركم، جبت الخرقوم عود تقاد ليا بحال خاصني شي حاجة تقطع ليا الراس ديالي، خصني نجيب هنايا. هادو غادي نحيدهم من الماريو وغنسد عليهم اختي، ما غاديش يبقاو هنا، اللي غادي يديروا ليهم ميسة ميسة اللي غيديروا ليهم. صافي هادو غنرجعهم للثلاجه، نحيدوهم اختي نديروهم في الثلاجة. يا وجدت معايا التي ديال الماكينه، ها هو خوتي، جبت معايا التي ديال الماكينه. كمل يا الحبيبة عليا وكمل. جبت معايا التي ديال الماكينه. شتي نهار كتجمع عليك البلا، كتجمع عليك خطره وحده، كلشي مرة وحده كيتجمع، تيقول لك يلاه تصايفطي، الا عندك اختي شي حاجة حل بيها وتصايفطي معانا، اني ما عندنا ما نديرو. ضروري الحاجة الا خاصاك غتجيبيها فيك، خصوصا الدراري الصغار ما تيرحموش اختي، ما تيرحموش ما تيرحموش. انا اختي الطعيمه ديالنا باقا في الصينية ديالها، غادي نسخنها والرحم الله. ما تعيبيش عليا، الله يرحم لك الوالدين. انت يا اختي الا كنتي كديري كل نهار ماكله جديدة، انا اختي هي هادي كنقضي باللي كاين. ما يمكنش ليا نكب اختي الطعام باش نقول لك انت راني غادي ندير ماكله جديدة. لا اختي، ما غاديش نكبو، غادي نسخنو وغنقضي الغرض. يا الحبيبة عليا، ييه داكشي اللي كاين كولي وحمدي الله وشكري، ما كاينلاش. نحيدو اختي هاد البيضات حتى هما من الطريق، وهاد القاعط ديال البيضات غادي نشعلو فيه الصوبه، حتى حاجة ما تضيع، البق ما يزهق معايا خويتي. ها انت اختي تعلمي معايا. ودابا راه غنبداو الورقة والستيلو، الله يرحم لك الوالدين، باش نعودو نمشيو الامور ديالنا. ها انت ركزي معايا شوية من هنا لقدام، خصنا نعودو نديرو الورقة والستيلو باش نعرفو شحال كيدينا للشهر. هادشي اللي غنعود ندير، هذا هو القرار اللي خديت. دابا وليت كنعرف كل حاجة شحال كتديني. غادي نعود اختي نورق نورق نورق، راه القضية ولات محزوقه دابا اختي، ما سمحي لي. دابا خصك تجمعي راسك وتوقدي ليا مع راسك، ديري الورقة والستيلو معايا. شي نهار غادي نجلسو انا وياك ونحسبو، نديرو الورقة والستيلو، نقادو الامور ونقادو كلشي ونجيبوها هي هذيك ان شاء الله، باش نعودو نتقداو للشهر. حيت دابا واخا كنتقداو كنقولوا راه غيدينا الشهر، ما كيديناش. نعودو اختي نتقداو للشهر نعودو نوفرو شوية، واخا ما غتوفريش المهم بزاف بزاف، غير المهم انك غتقداي داكشي اللي خصك، ما تبقايش كل نهار غادا جاية. واليوم كيزيدوا، اليوم يزيدوا ليرة، غدا يزيدوا 2 ليرات، بعدو يزيدوا 4 ليرات. اللهم اختي نجيبو كلشي في خطره وحده ونتهناو، نتقداو في الشهر ونوضو نايضين، حسن لينا. هادشي اللي غنديرو ان شاء الله يا ربي لا سهل مولانا. المهم انا وياكم الا كتب الله ونديرو الحساب ونديرو كلشي ونقادو الامور الا سهل الله، علاش لا، ونكتبو كلشي ونقادوه باش كل حاجة نجيبوها فوق وقتها، ونجيبو ونشوفوا شنو غيخصنا وشنو ما غيخصناش، ونحسبوا حسابنا اختي، نديرو حسابنا. مبقاوش حالين الطامنه. هذا غادي نديرو الصوبه، هادو غادي يشعل فيهم. دابا مبقى كيضيع والو، هادو كيديو من الماريو. دابا راه ما تلا كيضيع لا حتى حاجه، ما تلا تضيع. صباح حبيبتي، دروكا غادي نقول لك سيري الله يسهل عليك. غنمشي اختي نسخن دابا الطعيمه ديالنا، نعشي الوليدات، نحيد هاد القراقب من حدايا. قالت لي واحد الاخت كحزي وحده التليفون، انا الحبيبة ديالي والله الا كحزت وحده التليفون. نقول لك سيري الله يسهل عليك، سيري الله يفتحها في وجهك وربي يدير لك تاول ديال الخير ويسر امورك ان شاء الله يا ربي. واي حاجة تمنيتيها يا ربي يسهل لك فيها، وفين ما حطيتي يدك تربحي ان شاء الله. كنقول لك الله يسهل عليك. الا تفرجتي في الفيديو ديري واحد like لتحت، ديري pause الفيديو وديري واحد like لتحت، الله يفتح لك بيبان الخير. وما تنسيش ليا واحد التعليق اللي هو غادي يعلي لي القناة شوية ويخلي لي القناة تطلع ان شاء الله، ويشوفوها الناس اخرين اللي مازال ما كيعرفوش القناة ديالي. كنقول لكم الله يفرحكم الله يسهل عليكم. انا غادي نمشي نسخن ان شاء الله لوليداتي دابا العشاء، ونتلاقاكم نتوما الا كتب الله بهاد الوجوه الزينين، نتلاقاكم في فيديو الجاي ان شاء الله. وديروا الله يسهل عليكم. نمشي نسخن انا الطعيمه ديالي، نوكل الوليدات، نعشيهم، ونجلسوا ان شاء الله اختي نديروا الكستانه ديالنا الا كتب الله، الا عطى ربي العمر وخلانا حتى كليناها. كنقول لكم الله يسهل عليكم، الله يفتح لكم بيبان الخير. انتظروا ان شاء الله يا ربي غنديروا شي نهار شي فيديو فيه الورقة وستيلو ونحسبوا اش كيدينا في الشهر وشنو خاصنا وشنو ما خاصناش ان شاء الله، باش نعودوا نشريو بالشهر ان شاء الله. نتوما وانا وحده اخرى نتعلموا اننا دابا كيف قلت لكم، دابا وليت انني مني وليت كنشوف الحاجة شحال كتدي، وليت كنعرف شنو غيديني الشهر وشنو ما غيدينيش. يعني نحسبوا مجموعين ان شاء الله، ونديروا الورقة والستيلو مجموعين ان شاء الله، ونفرقوا داكشي اللي كنشدو، نفرقوا ونديروا نقادوا الامور ونقادوا كلشي ان شاء الله يا ربي، باش نجيبوا الوقت مع وقتها الا كتب مولانا. يلا حباباتي ما نكثرش عليكم بلا بلا بلا، نقول لكم bisou كبير، bisou كبيرة لكم، تهلاو ليا فراسكم، تصبحوا على خير، نتلاقاكم في فيديو جاي ان شاء الله.